أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة العاديات مكية. سورة العاديات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. فالمغيرات صبحا. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. فوسطن به جمعا. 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 إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. إذا بعثر ما في القبور. إذا بعثر ما في القبور. وحصل ما في الصدور. فحصل ما في الصدور. ما في الصدور. ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.